الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم سددنا في القول والعمل، اللهم اغفر لنا الخطأ والزلل. اللهم يا معلم إبراهيم وآدم علمنا، اللهم يا مفهم سليمان فهمنا. اللهم من كان منا مهموما ففرج همه، اللهم من كان منا مديونا فاقض دينه، اللهم من كان منا مريضا فاشف مرضه، اللهم من كان يرجو صلاح ولد فأصلح له ولده، اللهم من كان يبحث عن سعادة مع زوجته فأسعده بزوجته، اللهم من كانت له حاجة عندك يا رب العالمين من حوائج الدنيا أو الآخرة فعجل له بها عاجلا غير آجل. اللهم اجعل هذه الدقائق شاهدة لنا عندك يوم القيامة. اللهم لا تصرفنا إلا وقد قلت لنا قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. أيها الأحباب، عمر الإنسان مراحل، ومن هذه المراحل مرحلة الشباب، ومن هذه المراحل الإجازة التي ستأتي على الإنسان في هذه الأيام ونستقبلها. وينبغي للمسلم أن يتذكر قول النبي صلى الله عليه وسلم: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. فينبغي للإنسان أن يعمر هذه الإجازة وأن يستغلها فيما يرضي الله عز وجل حتى يخرج في آخرها بحسنات كأمثال الجبال. ومن الأعمال التي نوصي بها في هذه الإجازة الصلاة والمحافظة عليها، فهي ركن عظيم من أركان الإسلام، وهي أعظم أركان الإسلام بعد الشهادتين، وهي آخر وصية أوصى بها النبي صلى الله عليه وسلم الأمة، فقال: الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. ففي هذه الإجازة ينبغي أن نتذكر قول النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى لله 40 يوما في جماعة يدرك التكبيرة الأولى كتبت له براءتان: براءة من النار وبراءة من النفاق. فيخرج المسلم ببراءة من نار جهنم وببراءة من النفاق بمحافظته على صلاة الجماعة في هذه الإجازة. وأيضا مما نوصي به في الصلاة المحافظة على النوافل، فإن هذه النوافل تجبر الكسر الذي والنقص الذي في الصلاة. فقد قال صلى الله عليه وسلم: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. وأيضا قال الله عز وجل في الحديث القدسي: وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. ومن هذه النوافل نوافل قبل الصلاة وبعدها، وصلاة الضحى وقيام الليل، فإنه يكثر في هذه الإجازة التنزه والتسوق والسهر، فقد يتأخر الإنسان عن صلاة الجماعة، أو يتأخر عن الصف الأول، أو يتأخر عن تكبيرة الإحرام. فينبغي للمسلم أن يحافظ على هذه الصلاة في هذه الإجازة. الوصية الثانية يا أيها الأحباب هي الإكثار من التوبة والاستغفار، فإن الله عز وجل يحب التوابين ويحب المتطهرين. وقد قال التوابين أي المكثرين من التوبة، وقد كان نبينا صلى الله عليه وسلم يكثر من الاستغفار، فإن الله عز وجل قال: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وقد قال الله عز وجل في الحديث القدسي: يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. ومن منا لا نذنب بالليل وبالنهار وفي السر وفي العلانية وبالسمع وفي البصر وبالجوارح كلها. فينبغي للإنسان أن يلزم الاستغفار وأن يكثر من التوبة،
ليلا ونهارا سرا وجهارا. ومن الأعمال التي نوصي بها يا عباد الله الإكثار من قراءة القرآن في هذه الإجازة، والانضمام إلى الدورات المكثفة لحفظ ومراجعة القرآن الكريم. فهنيئا لمن حفظ القرآن، وهنيئا لمن قرأ القرآن، وهنيئا لمن رتل القرآن، وهنيئا لمن تدبر القرآن، وهنيئا لمن تشافى بالقرآن، وهنيئا لمن تحاكم إلى القرآن. فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وقال: لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. ومن ختم القرآن فله بإذن الله قرابة 3,407,000 حسنة. ومن الأمور التي نوصي بها يا عباد الله الإكثار من ذكر الله عز وجل، فإن الله عز وجل يقول: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. ويقول: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم، وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله تعالى. فينبغي لنا أن نحرص على ذكر الله ليلا ونهارا سرا وجهارا، الذكر المطلق والذكر المقيد، أذكار الصباح وأذكار المساء وأذكار النوم، وقبل الأكل وبعد الأكل، وعند دخول المسجد وعند الخروج منه، وأمثال ذلك. فينبغي للمسلم أن يحافظ على ذكر الله. والوصية الأخيرة يا عباد الله هي أن نحرص على من ولانا الله أمرهم من النساء، فنأمرهم بالحجاب، ونأمرهم بالذكر، ونأمرهم بالصلاة، ونأمرهم بحفظ ألسنتهم فيما يرضي الله عز وجل. وكذلك أبنائنا نأخذهم معنا إلى الصلاة وإلى المحاضرات وإلى دورات تحفيظ القرآن الكريم. أسأل الله أن يجعل هذه الإجازة إجازة مباركة، وأن يحفظنا في أسماعنا وأبصارنا وأسماعنا. اللهم ارزقنا صلاحا في أنفسنا، اللهم ارزقنا صلاحا في زوجاتنا، اللهم ارزقنا صلاحا في أبنائنا وبناتنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.